نحكي لكم انا شوية على c'est vrai que كنا مليحة نحكيو على عفايس تما تاع الجزائر، تاع ال marché تاع الجزائر كيما قلنا، ما نهضروش على العفايس اللي جايين من بعيد، sinon هكذاك سهلة نقولوا باللي لا لا ما تطبقش علينا. انا justement درت خطره des gars. Alors كيفاش بديت؟ كنت نقرا في la fac، كنت نقرا باب الزوار d'ailleurs، ودخلت justement كان واحد l'incubateur، bon مازال existe، اسمه سيدي عبد الله، incubateur هذا public. Donc كنت حابب نلونسي plateforme تاع ال tourisme هذه في 2009 2010 هاك 2010 2011. Donc حبيت نلونسي plateforme تاع ال tourisme. وعلاش؟ Parce que à l'époque الدولة كانت تقول باللي راح نلونسيو استراتيجية كبيرة تاع السياحة ونحو هذيك العلاقة مع المحروقات وكذا وكذا وال tourisme potentiel. انا قريت هذه ما راح نبروفيتي وهما ما يعرفوش حنا على بالي واش ندير. Donc درت زوج غلطات درتهم. الغلطة الاولى اللي درتها كلاسيك تاع طولت بزاف حنا ديفلوبي في plateforme. كنت انا وضايع، كنت انا هشام ويوسف اللي كانوا les associés تاعي في هذا ال projet هذايا. ضربنا واحد 7 شهور هكذا، 7 شهور حنا نديفلوبي plateforme. من المشكل الكبير اللي طحنا فيه من بعد c'est que ال data ما كاش. Donc حنا ديفلوبينا plateforme، ماشي قال جبنا data ديفلوبينا plateforme شفنا الناس ولا هي تما درنا شغل الغلطة هذه درناها doublement. تما الحاجة الاولى بدينا نديفلوبيو plateforme باش نديبلويو ال data وباش الناس تستعملها. حنا كي بدينا كي كملنا plateforme، data ما كاش والناس ما على بالناش ولا يقدروا يستعملوها. Donc هذه c'était الغلطة الاولى اللي درناها، c'est que شغل بدينا نخدموا هذه كلاسيك، هذه كاع نجوزو عليها. C'est pour ça كنا نهضروا انا غير نعاودوا في هذه، parce que هذه اللي ما لازمش تيفيتيها. انت شغل لازم السمانه الاولى 2 سمانات تخرج chez ال client، دير عفسه، دير simulation تاع ال projet تاعك وسي بيعوا ال client هذاك. ولا قال لك نشري قول له دقيقة دوك نجي نروح للدار نكملوا نعاود نولي. Mais هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية c'est que شغل انا بازينا ال potentiel هذاك على واش كنا نلقاو في الميديا، على واش كنا نشوفوا من البعيد باللي oui الدولة حديفلوبي استراتيجي، وكنا نوايا يعني bon يعني كنا 20 سنة هي logiquement دير فيهم confiance زعما نقولوا idée اللي وتامن تقول باللي voilà وكذا وكذا وكذا، mais finalement شغل ما درنا والو. ما درت والو. Donc ما درنا والو parce que في بعد كي بدينا نحوسوا على data بدينا نحوسوا est-ce que صح كاين intérêt كذا. شغل انت تروح تحوس par exemple la base de données تاع les hôtels ما تلقاهاش. صح، زعما واش من الحاجة ربما لو كان راك درتها مختلفة حاجة. الحاجة الاولى زوج حوايج. الحاجة الاولى c'est que تروح rapidement تيسي، شغل ما تقعدش تخدم في ال plateforme تاعك وديفلوبي كيما قال يوسف ودير présentation ودير لوغو ودير les slides ودير stratégie de communication، stratégie de كدا، stratégie de كدا، stratégie RH، stratégie كدا، alors مازال ما درت والو. Donc الحاجة الاولى c'est que دير prototype خفيف. كاين même لو كان انتوما ما كوش تكنيك ولا تما ما تقدروش تخدموا les plateformes، كاين des outils en ligne تقدر تخدم بهم عفايس rapidement، application mobile كذا، شغل عفسه غير باش تيستي بها. موقع. Donc هذه الاولى. Wix.com اي. لا لا لا، كاين. Groupe فيسبوك، انستغرام، المهم قلع. وال deuxième شنو هي؟ C'est que شغل جبنا des informations قعدنا سطحيا فيهم. تما il fallait نروحو نكروزيو اكثر، نفهموا شنو هذه استراتيجي تاع الدولة اللي حتلونسيها، نفهموا وين حتكون orientée، نفهموا كذا نفهموا كذا. Timeline. ما تقوليش par exemple ما بايش انا والله غير صافي واحد 3 اسابيع ولا واحد جا يحكي لي قال لي مع الحراك اللي راهو صاري وكذا راح يكون تفتح وراح يلونسيو ال e-commerce، راح يبوستيو ال e-paiement، du coup انا نديفلوبي application تاع شغل PayPal. Mais شغل هذه supposition شايف راح تسقم الحراك و donc كاين résultat donc كذا donc كذا، ما كاش منها. شغل لازم تحفر اكثر ولازم ولا كانوا les raisons هذوك اللي تبازي عليهم business لازم يكونوا حاجة اعمق، ماشي هكذاك بك سطحية.